حنا الحشرات. وفي هذا الفيديو غادي نعطيكم نصائح مهمة غادي تنفعكم. فرجه ممتعة. انا سراق الزيت، بغيتيني نغبر، خلط السكر مع بيكربونات الصودا وحطها فين كندوز، غادي ناكلها وما ناشط، ولكن غادي تنفخني من الداخل وما غاديش نعيش. انا النملة، رش القرفه ولا البزار مطحون في طريقي. ما كنقدرش نستحمل ديك الريحة وغادي نخوي البلاصة بخاطري. انا الدبانه، حط زلافه فيها خل التفاح ونقطة ديال صابون المواعن، الريحة كتجرني لعندها، كنزل وكنغرق. انا النحلة، انا كندير العسل وما باغاش الصداع في الضو بحال الشرجم. ما تضربنيش بالصنداله الا قرصتك، انا اللي غنموت قبل منك. انا شني ولا ما كيخليكش التزنزين ديالي تنعس، حط الخزامه ولا كاليبتوس حدا راسك، انا كنكره هاد الروايح وما غاديش ندور بساحتك. عارف الشكل اللي كيخلع، ولكن الشبكة ديالي راه عامرة بالناموس والدبان اللي باغي ياكلك. انا sécurité ديالك فابور. انا غير بوبريس، علاش كتغوتي؟ راني ماشي تمساح. انا هنا كناكل الدبان والناموس والرتيله، ما كنعطش، عطيني التساع. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك، كتبوا شي تعليق، ديروا اشتراك في قناة ميمو بوز وفعلوا الجرس.